شوفوا ال dossier نتاع ال site نتاعنا كيفاش ولا مبلبز بال les fichiers. هاو des images، هاو des pages HTML. نجموا نعملوا dossier نسميوه مثلا IMG ولا image à la fin S او عملتها. اغزر هنا، ونحط فيه التصاور الكل، نهزهم ونحطهم تصاور غادي. اكي احسن. سيليكسيونيتهم، عملت هكي، سيليكسيونيتهم بالوحدة بالوحدة بال contrôle، ومن بعد هزيتهم هكي وسيبتهم غادي. به، une seconde. انا عندي في ال page d'accueil، وقت اللي حركتهم من بلاصتهم التصويره ما عادش تظهر. التصويره ما عادش تظهر خاطر في ال code source نتاعي وليت غالطه. انا عندي تصويره لهنا، اغزروا شنو باش نعمل. باش نجي قبلها باش نكتب image، اسم ال dossier هذاك، slash. كي نكتب اسم ال dossier بعد slash، من بعد اسم ال fichier اللي حاجتي بيه، ترجع تخدم. او soit نكتبها بيدي، soit تفسخ كل شيء، تعمل contrôle espace، يقول لك هاو شنو فما في ال dossier نتاعك. تدخلوا l'image، تدخل l'image، يقول لك في ال dossier هذاك فما هذم الكل. نحط له مثلا هذه، contrôle espace، pardon، F5 لهنا خدمت. كيف كيف في الفوتو، نمشي لل page photo، فسخ، نعمل contrôle espace، نمشي لل image ونحط la cour، ترجع تخدم. توا المطلوب منكم نحب تصاور يكونوا organisés dans un dossier.